هو challenge سيقول وان خلنا دي مكان تك كامني أصور كان نقبل أصور كان وان كان نقبلني أسرع ديم challenge كارشان تم ناخن دلا أسرع ديم ده أشرد أصور كان نقبل كارشان تم أيوة شنطة بس ناخن إيه لا كز أكن أرب واو رديبي لا شنطة مكية إيش أمان إيش قبول هذا أجش قبول يجروكا قبول أيه توك لا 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 أنت كم تكسب ديم ده ها واو أيه عشان نفط أكمل ديم ده كروت وبس نشنا أنت كمان تشرفنا في بالش